قصيدة عشق لا يموت. إني أحببتك حبا وحفظتك في أسراري، فسيفنى جسدي يوما لكنك ستخلدين بأشعاري. وجعلت من اسمك قصائد كالأسفار، فقلبي إذا رآك دق بعنف كما الإعصار. وأظهر حبك في قلبي كيفما الأزهار، ورويته من دمي ومن قطرات الأمطار. فإن جفت دمائي يوما مد الجزور كالصبار، حتى أصبح كأوتاد الجبال رافد الانهيار. ودق قلبي لحبها بصوت كلحن العود والأوتار. واحتل قلبي وأسرني بقيد كالاستعمار. فمتى يكسر قيده وأعود كالأحرار؟ إني سجين وإن فررت إلى كل الأقطار. وإن أردتم أن تروها فانظروا إلى الأقمار، فلها ضياء وجمال سبحان الواحد القهار. وحين تنظرون في عينيها فلتتحصنوا بالأسكار، فإن فيهما فتن وتمائم من الأسحار. ولها شعر مسترسل لا متموج كأمواج البحار. يا ليتني ما نظرت حينها لكنها في أقداري. ولها وجه حرت فيه، أهذا وجه أم شمس؟ فوجنتي محمرتان في خجل كلهيب النار. فإن أطلت بالنهار خطفت شوق الأنظار، وإن شاء ظهرت في ليل شعت حينها بالأنوار. ثم إن خطاها تهز قلبي كهز طبول الشيطان، وحبها يسري بجسدي كسري مياه الأنهار. ولن ينفد عشق حبيبتنا وإن نضبت كل البحار. ولو حتى يا صاح شئت بحرق الأشجار، وإن تساقطت النجوم يوما على الأنهار، وإن حرس حتى في الكون فناء بانفجار.